بعد ما كانوا بياكلوا على الأرض وبيحلوا بسندوتشات كبدة الحمير والأبراس المشوية والاختراعات اللي من إيد مامتهم نعمة واللي كانت ما بتعجبهمش، بقوا مشاهير على تيك توك ولابسين على الموضة. نجمة ومسلم ولاد نعمة إبراهيم الزهر لعب معاهم. يا ترى إيه الحكاية وإزاي بقوا مشاهير؟ ويا ترى نجمة بتوجه الرسائل دي لدورة مامتها وباباها ولا مين؟ وإيه حكاية تليفونها الآيفون اللي بفلوس كتير؟ مفاجآت كتير هتعرفوها معايا في الفيديو ده. ظهروا هم على سنجة 10 على غير العادة اللي بيظهروا بيها مع مامتهم نعمة، ماسكين آيفون آخر موديل اللي سعره بيعدي أكتر من 40,000 جنيه، واللي كتير سألوا معقولة فلوس فيديوهات الأكل هي اللي عملت فيهم كل ده؟ كلامي هنا عن نجمة ومسلم ولاد نعمة إبراهيم، واللي قلبوا السوشيال ميديا بالنيو لوك الجديد بتاعهم. يا ترى سابوا فيديوهات الأكل وبقوا تيك توكرز؟ ده اللي هنعرفه مع بعض في الفيديو ده. نجمة ومسلم ظهروا لأول مرة بعيد عن مامتهم نعمة، وكل واحد عمل تيك توك لنفسه، شكلهم كده هيسيبوا فيديوهات الأكل مع مامتهم وكل واحد يشتغل لنفسه. نجمة ظهرت لأول مرة على تيك توك وهي بتعمل أغنية أنا مين أنا بابا، شكلها كده بتوجه رسائل لدورة مامتها وباباها بعد ما قال لهم إنه عاوز البيت بتاعهم علشان مرات باباهم حامل وليها في الشقة زي ما هم ليهم فيها، لكن هم مش عايزين يسيبوا حقهم في الشقة وقاعدين ومش ناويين ينقلوا. نجمة ومسلم أول ما طلعوا كانوا بيظهروا مع مامتهم هم بياكلوا أبراس مشوية وبيتزا معمولة على السيراميك بتاع المطبخ من غير طبلية، وده غير ماسك الفسيخ اللي مامتهم كانت عايزة تعمله ليه وهي ما رضيتش تدخل معاها في الاختراعات دي. نجمة ظهرت بنيو لوك جديد بعيد عن البيجامة وكانت على سنجة 10 لابسة طقم جلد في جلد وشكلها كان زي القمر لدرجة ان المتابعين احتاروا فيها ما كانوش مصدقين انها بنت نعمة ابراهيم من حلاوتها. في كتير شبهوها بالمطربة الشعبية بوسي، وفي اللي قال انها شبه ممثلة فريحة. ما ظهرتش في الفيديو لوحدها، اخوها كان جنبها وبيرقص وكمان على اغنيه انا مين انا بابا يلا، والفيديو كان فيه خفه دم وجانب اول مره يظهروا للمتابعين. الغريب ان نعمه ابراهيم كانت بتشتكي دايما انها خسرت كل فلوسها وذهبها وجوزها اخد منها وانها مش معاها فلوس، ورغم كل ده هي بتصرف على الولاد، لدرجه لما فكرت تعمل مشروع احلامها وتفتح بقاله جوزها ما سابهاش في حال واخد منها وما لحقتش تتهنى، وبعدين اضطرت تدخل السوشيال ميديا علشان تصرف على عيالها، وفعلا سمعت جدا واتشهرت وبقت تجيب ملايين المشاهدات. بعدها لما قلعت المصفى وظهرت بشكلها الحقيقي بقت بتطلع لايفات على تيك توك وهم بياكلوا اكلات واختراعات غريبه زي ابراس مشويه وكبده حمير، ده غير الكرشه اللي مامتهم اكلتها من غير تنظيف ونيه، والداعمين بينزلوا لها فلوس كتير بالدولار زي اسود كتير، لدرجه في مره نزل لها اكتر من اسد وصقر والنمر الابيض، وكل ده بيزود راستها في الحساب بتاعها. شكل كده الظاهر لعب معاها هي وعيالها وجابت ايفون وولادها طلعوا وتصوروا، والايفون لتمن كل واحد فيهم باكتر من 40,000 جنيه، وعلشان كده المتابعين سالوا هو انتوا خلاص مش هتكملوا فيديوهات الاكل مع نعمة ابراهيم؟ لكن هم ما ردوش وتجاهلوا الكومنتات دي ومركزين في المحتوى بتاعهم وبس. يا ترى تفتكروا فعلا الظاهر لعب معاهم من فيديوهات الاكل؟ هل هيسيبوا السوشيال ميديا ويركزوا على تيك توك وبس؟ شاركوني برايكم في التعليقات.